صباح الخير عليكم خوتي، تبارك الله عليكم، كي راكم دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ الحمد لله، الحمد لله على هذه الصبحية هذه. تبارك الله راه طاحت شوية ديال الشتيوه، الحمد لله يا رب العالمين. غادي نمشيو ان شاء الله نفطروا. خويا انيس راه يستنانا في الكافي ديال الجوري، ان شاء الله غادي نمشيو ان شاء الله، وخليكم معنا. نقلب لكم الكاميرا باش تشوفوا الاجواء ديال مدينه. صراحة هذه هي الاجواء ديال مدينة بركان هذا الصباح هذا، طاحت شوية ديال الشتيوه كما كتشوفوا، الحمد لله. حنا كنتواجدوا الان في الشارع ديال الاهرام، غادي نمشيو ان شاء الله عند خويا انيس راه كيستنانا. غادي نمشيو ان شاء الله نفطروا باش نتجهوا ان شاء الله مدينة الناظور ان شاء الله. المهم حنا كنتواجدوا الان في شارع الاهرام، هذه هي الاجواء ديال مدينة بركان. الحمد لله هذه الصبحية هذه طاحت شوية ديال الشتيوه، يا ربي الحمد لله. والله الا فرحنا من طاحت هذه الروية هذه، تبارك الله الحمد لله رب العالمين. اللهم صل عليك يا رسول الله، اللهم بارك يا رب العالمين. كما كتشوفوا الروية تبارك الله. اذا هذه هي الاجواء ديال مدينة بركان، الحمد لله على هذا الشتاوه اللي راه طيح. اذا غادي نمشيو عند خونا انيس، تبارك الله عليك، الله يحفظك مزيان، الله يبارك فيك، اللي راه كيستنانا في القهوة ديال الجوهري. الحمد لله انتم تشوفوا تبارك الله الروية، الله الله. اذا حنا كنتواجدوا الان في الشارع ديال الاهرام. الاشغال كما كتشوفوا ها فين واصله، ها فين واصله الاشغال. كافي الجوهري هي هذه. ان شاء الله نمشيو ندخلوا نشوفوا انيس راه يستنانا. بالنسبة لهذا الشارع غادي يكون ان شاء الله واسع، غادي يتم التوسيع ديالو ان شاء الله. انيس واش عبد اللطيف عيد نتسنى؟ اخويا عيد تسناني، يبان لي الفطور ديالك دخلت فيه، يبان لي اسيدي بالصحة والراحه. صحتك صحتك. وغيبه عاودك عارف. لو كنت تعطلت غير شوية كنت دخلت حتى في هذا الفطور هذا. بسم الله على بركة الله. اذا الفطور ديالنا هو هذا، فيه جوج ديال البيضات، فرماجه، دانون، الزيتون، زيت الزيتون، العصير، قرعه ديال الماء، وما نساوش البراد ديال اتاي والخبز. اذا هذا هو الفطور. اثمنه جد مناسبة، زوج ديال الفطور ب 44 يعني 4 اورو. 44 درهم. يعني 4 اورو. ما تهضرليش على 4 اورو، 4 اورو ديالكم لهيه، انا هضر لي على 44 درهم، راه نهار ديال الخدمة هنا. فطور نهار ديال الخدمة. بسم الله. اذا بسم الله على بركة الله.